جبت لي اليوم ديج ثاني، صار ديجين ودجاج، ثلاث دجاجات، وفصلت الابيض زين، وهسه دخلتهن كلهن زين. هاي ارض الله واسعة، كلها قاعدات تتعاركن. شنو صار؟ مالخ بالبوكسات والكن. بس بس، ولك نفس اخوك ابن، انتو ديك وهذا ديك. اقعد اقعد، ولك انت تشاري قواد يا ترس. شلون ها؟ يعني انا ظل يمكن 24 ساعة تناقره. روح هناك، طايح الحظ، روح هناك، روح روح، يلا. شلون دق؟ وين ولك؟ هذا يركض وراء الاحمر، يركض ورا. امشي امشي هناك، امشي يلا. هذني دجاجاتك، روح يروح هناك. تعال انا ابو نورس، ها دجاجاتك، روح براحتك. تعال عيني تعال، ولك تعال انت ودجاجتك. هاي وين راحن؟ يلا كلها براضينا. تعال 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 تعال. انا قلت تعال، مو بيبش، تعال، قلت تعال تعال منها. تعال تختلف عن بيبش. روح عشان انا اظل اركض وراهن. هي هي هاي تاليها. يلا يلا، هناك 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 هناك، روحن يلا يلا، لا تضيع. انت توني جبتهن اذن بالليل وهسه هديتهن. يلا روح نتعاركن هناك، يلا روح، يلا راح تخدم لاطم. شنو هاي؟ إيه وانسى يا عمي، والله خليهن حلوات، تونس عليهن. يلا هاي ارض الله واسعة، يعني الا تتعاركن. وين ولك؟ يا هذا الاحمر والله وكح، ان اثنين وكح. ولك وين ولك؟ ولك روح لهناك، ولك روح، ولك ما يتعاند ما يتعاند. روح هناك، امشي يلا امشي. روح ابن الذيك. هاي شنو هاي؟ يلا روح هناك، يلا امشي. وين هذا طبا؟ من ولا مكان ما يندل هذا المكان، هاي اول مرة طبا بيه، بس خليني هنا احسن. روح هناك. وينك؟ امشوا لك امشوا لك، ولك قفلت عليه. امشي روح هناك، دجاجاتك، روح. شنو هاي يا ربي؟ يلا روح.